أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मय्यत की मग़फ़िरत और बख्शिश की दुआएं सीखेंगे। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लहू वरहम्हु वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअक्रिम नुज़ुलहु ववस्सिअ मुदख़लहु वअग़सिलहु बिलमाइ वस्सल्जि वल्बरद ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار. اللهم إن فلان بن فلان في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق. اللهم فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم اغفر لحيتنا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين. وافسح له في قبره ونور له فيه. इस वीडियो में इतना ही। अल्लाह हाफिज़।